الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صلواتي على النبي والسلام وهو خير الأنام بدر التمام. صلواتي على النبي والسلام وهو خير الأنام بدر التمام. السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء. السلام عليك أسفى الأسفياء السلام عليك أزكى الأزكياء. السلام عليك من رب السماء السلام عليك دام بالانقضاء. صلواتي على النبي والسلام وهو خير الأنام بدر التمام. السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي. السلام عليك أحمد يا محمد. السلام عليك طه يا ممجد. السلام عليك يا كهفا ومقصد. السلام عليك يا حسنا تفرد. صلواتي على النبي والسلام وهو خير الأنام بدر التمام. السلام عليك يا ماحي ذنوبي. السلام عليك يا جالي الكروب. السلام عليك يا خير الأنام. السلام عليك يا بدر التمام. السلام عليك يا نور الظلام. السلام عليك يا كل المرام. صلواتي على النبي والسلام وهو خير الأنام بدر التمام. السلام عليك يا ذا المعجزات. السلام عليك يا هادي الهداة. السلام عليك يا ذخر العصاة. السلام عليك يا حسن الصفات. السلام عليك يا رب السماء. السلام عليك يا زين الملاح. صلواتي على نبي وسلامي وهو خير الأنام بدر التمام. السلام عليك يا ذا الفلاح. السلام عليك يا نور الصباح. السلام عليك يا
خير الفلاح. السلام عليك يا ركن الصلاح. يا ربي بالمصطفى وفاطمة الزهراء عجل لنا بنظرة نظرة يا أبا زهراء. يا ربي بالمصطفى وفاطمة الزهراء عجل لنا بنظرة نظرة يا أبا الزهراء. يا بنت رسول الله يا فاطمة الزهراء أتاك بالحبيب يا فاطمة الزهراء. يا ربي بالمصطفى وفاطمة الزهراء عجل لنا بنظرة نظرة يا أبا الزهراء. زوجة علي المرتضى يا فاطمة الزهراء